السلام عليكم مرة أخرى. نحاول أنني ندير لكم لا بارتي دو ديال لي فونكسيون راسيونيل كيما قلت لكم في بارتي الأولى. شنو قلت لكم بالنسبة دوك لي كوفيسيون غادي نشوفو الفيديو اللي موراه الفيديو الأول اللي قلت لكم. غادي نشوفو كيفاش نحدو هادوك لي كوفيسيون الآخرين اللي قلت لكم. غادي نديرو بروميير اكزامبل ونعتبرو اكزرسيس. بالنسبة الدالة ديالنا فهي اف ل x est égal 2x au carré plus 5x moins 1 sur x عامل x au carré moins 1. بالنسبة للفونكسيون راسيونيل شنو هما لي كونديسيون اللي قلنا خص لو دوغري ديال لا باس خصو يكون كبر من الفوقانية. لو دوغري هنا إلا ضربنا x في x au carré تعطينا x à puissance 3. عندنا لو دوغري ديال لا باس كبر من ديال الفوقانية. لو بروميير كونديسيون فيريفي. بالنسبة للكونديسيون الثاني قالك إيريديكتيبل خصها تكون إيريديكتيبل. بالنسبة لابازوس إيريديكتيبل ولا لا؟ إيريديكتيبل. خصنا نردوها إيريديكتيبل. بالنسبة لاباز ديالنا تولي هي نكتبو هنا تولي عندنا 2x au carré plus 5x moins 1 sur x عامل لي x. اش كنعرفو حنا؟ كنعرفو a زائد b عامل لي a ناقص b كتعطينا a au carré moins b au carré. فبالطريقة هنا تولي عندنا a x moins 1 عامل لي x plus 1. فنكملو واش كنعرفو لي زيلمون سامبل ديال x moins a puissance n. شنو هما لي زيلمون سامبل؟ هما a sur x moins a. تنبقاو غاديين 1 2 تنبقاو غاديين حتى نكملو هاديك البويسونس اللي عندنا. بالنسبة للبويسونس عندنا هنا 1 1 1 فغادي نوقفو غير في 1. هنايا بالنسبة ل f ل x شنو تولي تتساوي عندنا؟ كتولي عندنا a1 sur x اللي هي الأولى هنايا plus a2 sur x moins 1 plus a3 sur x plus 1. دابا بقى لنا كيفاش نحدو هادوك لي كوفيسيون a1 و a2 و a3. فكاينين دو ميثود غادي نشوفهم ان شاء الله بجوج. غادي دابا نبداو الميثود الاولى. باش كنعرفو حنايا كنعرفو بان هاد اف لي اكس هي هاد اف لي اكس. هادي كتساوي هادي. شنو غادي يولي عندنا؟ تولي عندنا هادي كتعطينا هي 2x au carré plus 5x moins 1 sur x x au carré moins 1. الطريقة الأولى اش نديرو؟ كنشوفو هاداك اللي بغينا نحدو. بحال دابا بغينا نحدو a1 كوفيسيون a1 كنضربو في هداك المقام ديالو. عندنا المقام هنا هو x. غادي نضربو هاد التيرم هادي كاملة فوا x باش يبقى لنا a1 بوحدو. شنو غادي يولي عندنا؟ غتولي عندنا a1 بلس غنضربو في x هنا غتولي عندنا a2 x sur x moins 1 plus a3 x sur x plus 1 est égal. إلا ضربنا هنا في x الدراري، إلا ضربنا هنا في x وعندنا x هنايا، هاد x اللي غنضربو فيها تمشي لنا مع هاد x. غتبقى لنا هاد لو تيرم وهاد لو تيرم. غتبقى لنا 2x au carré plus 5x moins 1 sur غتمشي لنا هاد x غتبقى لنا هي x au carré moins 1. شنو بقى لنا دابا كيفاش نحدوهم؟ دابا داك اللي قسم لنا لي هو x. فاش كينعدم x؟ كينعدم في زيرو. غادي نعوضو لي x بزيرو. غتولي عندنا هنايا زيرو. شي حاجة في زيرو هي زيرو. شي حاجة في زيرو هي زيرو. بالنسبة لهنا عندنا جوج إكس زيرو هي زيرو زيرو. غتبقى لنا هنا زيرو ناقص واحد على ناقص واحد هي واحد. أ1 إتيغال واحد. فاحنا حددنا أ1. فهادشي راه بسيط وساهل. غادي نمشيو دابا للثاني باش نحدو أ2.
عندنا A2 مقسوم على إكس ناقص واحد. ألوغ غادي نضربو هاد التيغم كاملة نضربو في إكس ناقص واحد. ألوغ غتولي عندنا A1 عامل لي إكس ناقص واحد سيغ إكس بليس، إلا ضربنا هنا إكس ناقص واحد في البسط غتمشي لنا هادي مع هادي. ألوغ غتبقى لنا غير A2 خصنا نخليوها بوحدها باش نحدوها، بليس A3 فوا إكس موان 1 سيغ إكس بلس 1 est égal. إلا ضربنا هنايا تولي عندنا دو إكس أو كاري بلس 5 إكس موان 1 سيغ. دراري هادي هي هادي. دابا إلا مشينا ضربنا هنايا في إكس موان 1، إلا ضربنا هنا في إكس موان 1، إلا كتبنا هنا إكس موان 1 غتمشي لنا هاد إكس موان 1 مع إكس موان 1. ألوغ شنو غتبقى لنا؟ غتبقى لنا هادي بحالها مشات، غتبقى لنا هي إكس عامل لإكس بلس 1. ألوغ علاش قسمنا حنايا؟ قسمنا على إكس ناقص واحد. إكس ناقص واحد فاش كتنعدم؟ ألوغ إكس ناقص واحد كتنعدم في واحد. ألوغ غادي نعوضو إكس ديالنا بواحد. عندنا واحد ناقص واحد هو زيرو، فهادي غتمشي لنا لزيرو. عندنا عاوتاني هنايا واحد ناقص واحد هي زيرو. عندنا هنايا واحد جوج في واحد دو بلس 5 إتيكال 7 موان 1 هي 6. عندنا البسط إتيكال 6. وعندنا في المقام عندنا واحد بلس 2 لا 1 بلس 1 هي 2. ألوغ سيغ 2. ألوغ A2 شحال كيعطيني 6 سيغ 2 اللي هي 3. حنا حددنا A2. دابا نمشيو للثالثة نحدو A3. بالنسبة ل A3 شنو هو المقام ديالها؟ هو إكس بلس 1. ألوغ غادي نضربو هاد التيرم ديال كامل في إكس بلس 1. ألوغ غتولي عندنا A1 عامل إكس بلس 1 كلشي على إكس بلس A2 عامل لي إكس بلس 1 سيغ إكس موان 1 بلس A3 إلا ضربناها في إكس بلس 1 وقسمنا على إكس بلس 1 تبقى لنا A3. ألوغ تبقى لنا A3. وبالنسبة لقسمنا هنايا في البسط ديال في المقام ديالنا هنا اللي هو هنايا، إلا قسمنا على إلا ضربنا في إكس بلس 1، إلا ضربنا إكس بلس 1 إلا ضربنا إكس بلس 1 تمشينا إكس بلس 1 على إكس بلس 1 غادي يمشي وتبقى لنا غير إكس عامل لإكس موان 1. ألوغ غتبقى عندنا هنايا دو إكس أو كاري بلس 5 إكس موان 1 سيغ قلنا تبقى لنا إكس عامل إكس موان 1. ألوغ علاش قسمنا حنايا؟ قسمنا على إكس بلس 1. ألوغ إكس غادي يعطينا موان 1. ألوغ غادي نعوضو بموان 1. موان 1 بلس 1 إتيكال زيرو. جدو حمر. موان 1 بلس 1 زيرو. عندنا موان 1 غتعطينا هنا موان 2 موان 5 موان 1. وبالنسبة للمقام عندنا موان 1 موان 1 هي موان 2 في موان 1 تعطينا هي 2. ألوغ A3 شحال كتعطينا؟ شحال موان 1 هي 8. عفوا هنا الدراري غنضربو في عندنا موان 1 أو كاغي فهي واحد. ألوغ غتبقى لنا 2 وهنا موان 5 موان 1. ألوغ غتبقى لنا 2 موان 6. 2 موان 6 هي موان 4. موان 4 سيغ 2 غتعطينا هي موان 4 سيغ 2 فهي موان 2. فهما حددنا لي كوفيسيون بثلاثة اللي هو A1 est égal à 1 et A2 est égal à 3 et A3 est égal à moins 2. Alors غادي نمشي نديرو ان اوتر ميثود. درنا دابا البروميير ميثود، دابا نديرو الميثود الثانية على نفس الفونكسيون. عندنا اف دو اكس شنو كتعطينا؟ قلنا كتعطينا
عندنا 2x au carré plus 5x moins 1 على x عامل x au carré. هي هاديك شحال كتساوي هي 2x à puissance 2 plus 5x moins 1 sur x عامل x moins 1 عامل x plus 1. alors غنطبقو نفس الطريقة، تولي عندنا a1 sur x plus a2 sur x moins 1 plus a3 sur x plus 1 est égal. هذه كتعطينا هي هادي 2x au carré plus 5x moins 1 sur x عامل x au carré moins 1. alors فغنوحدو المقام. هذا المقام موحد هنايا شنو هو x عامل لي x ناقص 1 عامل لي x بلس 1. عندنا هنايا a sur x فاش ضربناها تا ولات هادي، ضربناها في هادي وهادي في هادي شناهي فهي مكتوب عندها a1. فاش ضربنا هادي في هادي شناهي هادي في هادي هي x au carré moins 1 بلس عندنا a2 الدراري فهي x ناقص 1. الوغ غادي نحيدوها هنايا x ناقص 1 غادي تحيد، غتولي عندنا x عامل لي x بلس 1 شناهي x في x هي x au carré x في 1 بلس x. غنمشيو تاني ل x غنمشيو ل a3. بالنسبة ل a3 الدراري a3 عندنا x بلس 1 الوغ غادي نحيدو x بلس 1 تبقى لنا غير هادي اللي هي x au carré moins x. الوغ كتساوي إلا نشرنا تولي عندنا نكتبو هاداك شي صغير شوية باش لأن يكون الكالكيل شوية طويل. تولي عندنا a1 x au carré moins a1 plus a2 x au carré plus a2 x plus a3 x au carré moins x a3 كلشي هادشي سيرو x عامل لي x moins 1 عامل لي x بلس 1 انتيغال. اش كتلاحظوا هنايا عندنا x au carré هنايا، عندنا x au carré هنايا، عندنا x au carré هنايا. الوغ غنعوضو x au carré عندنا a1 بلس a2 بلس a3 بلس عندنا عاوتاني هنا الدراري عندنا x وعندنا x هنايا. الوغ x عامل a2 moins a3 اش بقالنا بقات لينا هادي هي ناقص a1 كلشي هادشي سير. وهادشي الدراري كيساوي لنا هادي. انا مكتبناش مبقاش لنا الورقة فين نكتبو ديك متساوية فهي كتعطينا هادي كما تلاحظوا. عندنا هنا x au carré عندنا هنا x au carré باش يبان لكم. عندنا هنا x عندنا هنا x عندنا هنا a1 عندنا هنا ناقص 1. الوغ اش كتلاحظوا هنا يعني هاد a يعني ان هاد a1 شحال بلس a2 بلس a3 شحال كتعطينا هي 2. وعندنا a2 moins a3 شحال كتعطينا هي 5. وعندنا ناقص a1 كتعطينا ناقص 1 اللي هي زائد فهي a1 كتعطينا 1. الوغ فغنحلو هاد السيستيم هادي. عندنا a1 كتعطينا 1 إلا عوضنا a1 هنا بواحد شحال تعطينا غتولي عندنا a2 بلس a3 وهاديك a1 نديوها لهي إلا دينا لها تولي 2 موان a1 و a1 شناهو a1 هو واحد و جوج ناقص واحد فهو واحد. الوغ عندنا هنا a2
ا3 كتعطينا 5. فنحلو السيستيم نديرو لا صوم ديالهم بجوج اللي هو شحال غتعطينا دو ا2 غتعطينا دو ا2 إتيغال 6. الوغ شحال ا2 شحال كتعطينا الدراري هنايا هي 3. الوغ عطاتنا ا2 3 هيا عرفناه هنايا و ا2 عرفناه هنايا. الوغ إلا بغينا نعرفو ا3 تعطينا واحد. ا3 الدراري ا3 هي واحد ناقص ا2 اللي هي واحد ناقص 3 فهي ناقص جوج. الوغ ف ا1 ها هو و ا2 ها هو ا3 ها هو. الوغ فخرج لنا نفس القيم ديال لي كوفيسيون. هذا ا1 واحد ها ا1 واحد ولكن الميثود مختلفة. ا2 كتعطينا 3 ا2 3 عندنا ا3 موان 2 عندنا هنا ا3 موان 2. فنتمنى فهمتوا هاد الميثود هادي. فغنديرو تاني ان اوتر اكزومبل اللي هو اللي غنديرو في هاد الصفحة هادي. عندنا واحد اف لي اكس ان اوتر فونكسيون. واحد اف لي اكس كتعطينا 2 sur x à puissance 3 moins 1. الوغ الدراري واش هادي فونكسيون راسيونيل؟ لا فونكسيون راسيونيل. عندنا الدوغري ديال تحت كبر من الفوق وعندنا هادي. واش الدراري هاد البولينوم واش إيريديكتيبل ولا لا؟ هادي غيديكتيبل خصنا نردوها إيريديكتيبل. هادوك اللي باش نعرفو واش هادي واش يمكننا نزيدو فاكتوريزيو نزيدو نعملوها. نقول لك اسيدي خصك دير ا او كاري موان 4 بي. الا درت هاد 4 ا او كاري موان 4 بي وخرج لك صغر من الزيرو فهي ان ريديكتيبل. ولكن الا خرج لك كبر من الزيرو فهي ريديكتيبل. خصك تردها ان ريديكتيبل. الوغ غادي ريديكتيبل ولا خرج لنا كبر من الزيرو هادي ان ريديكتيبل ولا خرجنا كبر من الزيرو فهي ريديكتيبل. الوغ بالنسبة للمثال ديالنا عندنا اكس ا بويسونس 3 موان 1. الوغ الا حسبنا عندنا ا او كاري فهو واحد وعندنا بي تيكال زيرو. الوغ واحد كبر من زيرو الوغ فهي ريديكتيبل. خصنا نردوها إيريديكتيبل. الا بغينا نردوها إيريديكتيبل عندنا بولينوم ا دوغري ا بويسونس 3 ا دوغري 3. الوغ شنو نديرو؟ غادي نحاولو اننا نديرو القسمة الإقليدية موان 1 sur x moins 1. الوغ عندنا x à puissance 3 شحال فيها x au carré. عندنا x au carré fois x فهي x à puissance 3 و عندنا موان x au carré. شحال تولي عندنا هنا 0 موان x au carré. غنزلو هداك ناقص لا وغادي ننزلو هاد ناقص 1. الوغ عندنا موان x au carré موان x au carré شحال فيها هي لا عفوا ناقص عندنا الطرح هنايا هي زائد هنايا. الوغ غتولي عندنا بلوس اكس. عندنا هي اكس او كاري موان اكس غتعطينا هنايا زيرو. غتبقى لنا بلوس اكس موان 1. اكس موان 1 شحال فيها من اكس موان 1 فيها 1. الوغ هاديك هي تولي تكتب الجداء ديال هادو بجوج. الوغ اف لي اكس كادي تولي اف لي اكس كتعطينا 2 sur x moins 1 اللي هي هادي فوا هادي فوا x au carré plus x plus 1. الوغ اش نديرو دابا؟ غنحاولو نطبقو عليهم هادوك ديال لي زيليمون سامبل. الوغ بالنسبة لهادي عندها ديالها بوحدة وهادي ديالها بوحدة. اش قلنا ديال ا ديال اكس ناقص ا بويسونس 1 عندها ديالها بوحدة. وعندنا ديال اكس او كاري بلس بي اكس بلس سي اللي عقلتو عليها بويسونس 1 عندنا ديال بوحدة. هادي هي ديال اللي قلنا بي اكس بلس سي سيو هادي سيو غادي نيس. وهادي كنديرو ليها ا سيو
هذه نفسها إكس موان أ، وتنبقاو غاديين على حساب داك إم. بالنسبة لإن و إم عندنا هنايا هو واحد، ألوغ اش تولي عندنا هنايا؟ غتولي عندنا أ ان سور إكس موان زان بلوس، عندنا هنا عندنا البويسونس ان، ألوغ غادي نوقفو في ان، غتولي عندنا بي ان إكس بلوس سي ان سور، المسافة هادشي راه شرحتو في الفيديو اللي قبل منو، سور إكس أو كاري بلوس إكس بلوس ان. ألوغ غادي نديرو نحدوهم، كاين دو ميثود عاوتاني غادي نديروهم ان شاء الله بجوج. بالنسبة للميثود الأولى اش كنديرو؟ بالنسبة للميثود الأولى غادي نضربو في إكس موان زان، إلا ضرب. ألوغ شنو قلنا بالنسبة لهاد الحالة؟ إلا بغينا أ واحد اش كنديرو؟ كنقسمو على داك المقام ديالو، عندنا المقام هنا هو إكس موان، كنضربو في المقام ديالو. ألوغ شنو عندنا؟ إكس موان زان غادي نضربوها هنا، وفي الأخرى اللي عندنا هنا شناهي؟ اللي هي دو سور إكس موان زان من إكس أو كاري بلوس إكس بلوس ان. ألوغ إلا ضربنا في إكس موان زان غتبقى عندنا هنايا، تبقى عندنا أ واحد بلوس بي ان إكس بلوس سي ان سور إكس أو كاري بلوس إكس بلوس ان عامل غنضربو في هاد إكس موان زان إتيغال دو. إلا ضربنا في إكس موان زان وعندنا إكس موان زان غادي تمشي، غتسامبليفي إكس موان زان مع إكس موان زان تبقى عندنا إكس أو كاري بلوس إكس بلوس ان. ألوغ عندنا إكس موان ان فاش كتنعدم؟ كتنعدم في ان، ألوغ غادي نعوضو إكس بان. ألوغ عندنا هنايا إكس بان غتبقى عندنا إكس بان موان ان إتيغال زيرو. ألوغ هادشي كامل غادي يمشي زيرو. عندنا عاوتاني هنايا ان 1 plus 1 plus 1 est égal à 3, 2 sur 3, alors A1 est égal à 2 sur 3. احنا حددنا الدراري، حددنا دابا، حددنا A1 بقالنا B1 X، بقالنا B1 و C1. الوغ شنو غادي نديرو؟ غنعوضو A1 بالقيمة ديالها، الوغ غتولي عندنا A1 هي 2 سير، غنعوضو بالقيمة ديالها تولي 3 عامل إكس موان زان، وغادي نخليهم كيما كانو بلوس بي ان إكس بلوس سي ان سور إكس أو كاري بلوس إكس بلوس ان est égal 2 sur إكس أس 3 موان ان. ألوغ غنحاولو أننا نوحدو المقامات هنايا، فنقلبو الورقة نعاودو نكتبو هاد الكتاب اللي قبل منا. عندنا 2 sur 3 عامل إكس موان زان بلس بي ان إكس بلس سي ان سور إكس أو كاري بلس إكس بلس ان est égal à 2 لا فنقلي 2 sur إكس بويسونس 3 موان زان. ألوغ غنحاولو نوحدو المقامات هنايا، تولي عندنا 3 عامل لإكس موان زان عامل لإكس بويسونس 2 بلس إكس بلس ان، تعطينا 2 فهادي هي 2 فوا إكس أو كاري بلس إكس بلس ان بلس 3 إكس موان زان عامل لهادي بي ان. عرفتو شنو درت؟ فواحد المقامات هادي فهادي زايد هادي فهادي على هادي فهادي بي ان إكس بلس سي ان كيعطينا هادشي، درت هاد اللعيبة زعما راه هي لا نبقى نعاود نكتبها. الوغ غادي تكابل، الوغ عندنا هنا 3 غنحاولو نطلعها للفوق، غتولي عندنا هنا 2 سيغ 3 عامل لي إكس أو كاري بلس إكس بلس ان بلس 3 سيغ 3 طلعنا ديك 3 نطلعوها حتى لهنا تولي عندنا ان عامل لي إكس موان دوخاتني هاد الناموسة هادي مشعلت عليها الضو عامل لي بي ان إكس بلس سي ان كلشي هادشي سيغ إكس موان زان عامل لي إكس أو كاري بلس إكس
بلس ان إتيغال. كتعرف شنو غادي تولي عندنا؟ هاد الدرايرة هي داك المقام اللي عندنا. المهم غادي نكتبو المقام ديالنا اللي هو اكس ابويسونس. هادي راه كتعطينا هادي، راه درنا لها القسمة الإقليدية قبيلة، غتولي عندنا اكس ابويسونس 3 موان زان. الوغ حنا غادي نحاولو نشرو، تولي عندنا 2 سور 3 اكس او كاري. هادي فايدة تولي عندنا بلس 2 سور 3 اكس بلس 2 سور 3 بلس عندنا اكس في بي ان، تولي عندنا بي ان اكس او كاري اكس في سي ان زائد اكس سي ان موان بي ان اكس موان سي ان. الوغ اش كتشوفو هنا الدراري؟ عندنا اكس او كاري، عندنا اكس او كاري، صافي غتولي عندنا اكس او كاري عامل 2 سور 3 بلس بي ان. اش عندنا عاوتاني؟ عندنا اكس، عندنا اكس هنايا، عندنا اكس هنايا، اكس هنايا، صافي. الوغ اكس عامل لي 2 سور 3 بلس بي ان، هنا بلس اكس بلس سي ان. بقات لنا هنا بلس 2 بلس 3، بقات لنا 2 بلس 3 موان سي ان. كلشي هادشي على اكس بويسونس 3 موان زان. هادشي شنو كيساوي؟ راه كيساوي هادشي اللي قلنا لكم قبيله، راه معنديش فين نكتبو. هادشي راه كيساوي 2 سور اكس بويسونس 3 موان زان. عندني هادي كتساوي هادي، الوغ حتى هادي كتساوي هادي. الوغ غتبقى لنا هادشي كيساوي هادشي. الوغ غنحدو السي هو الاول. عندنا 2 سور 3 موان سي ان إتيغال 2. هاد دو هادي كتكافي بأن سي ان، كتكافي بأن سي ان شحال كتعطينا عندنا موان سي ان. هاد موان سي ان تعطينا 2 موان 2 سور 3، غتعطينا تكافي بأن ناقص سي ان شحال كتعطينا؟ هي 6 موان 2 سور 3 كتعطينا شحال؟ هي 4 سور 3. الوغ سي ان شحال كتعطينا الدراري؟ هي موان 4 سور 3. حددنا دابا السي ان. نمشيو البي ان. الوغ عندنا بي ان بلس 2 سور 3 تيكالا 0، كتكافي بأن بي ان شحال كتعطينا؟ موان 2 سور 3. حددنا بي ان و سي ان، بقالنا هنايا شحال؟ بقاتلنا 2 سور 3 بلس بي ان بلس سي ان شحال كتعطينا؟ 0. عندنا حصة وحددنا تو لي كوفيسيون، حددنا بي ان و سي ان. نعوضو نيت باش نتحقو منها. شحال عندنا بي ان؟ بي ان هي عندنا 2 سور 3 موان 2 سور 3 بي ان ان بي ان سي ان. الوغ ناقص ولكن مخرجش نزرو. الوغ عندنا شي غلط بلاتي الدراري. شوف فين كاين الغلط. عندنا هنايا هنا موان، وهنا درت زائد، هنا دري موان. الوغ هنا موان، الوغ هنا موان، فهادو صحاح. عندنا هنا موان الدراري طول بال فغلط فيها. عندنا 2 سور 3 موان بي ان. عندنا بي ان شحال كتساوي؟ عندنا بي ان غتولي عندنا 2 سور 3 ناقص ديال بي ان لي بلس 2 سور 3 موان 4 سور 3 شحال كتعطينا؟ 0. فهي فيغيفييني راه عندنا هادشي صحيح. هادي غير بغيت ندير جوستيفيكاسيون باش نتأكد واش هاديك صحيحة ولا لا. هاهي عندنا 4 على 3 ناقص 4 على 3 تيكالا 0. فهاد ديما تيكون الأخطاء غير في الكالكيل، ردو مع البال. فنشوفكم في فيديو جديد إن شاء الله، والله معكم.